هل تعلم ماذا يفعل لك الله عند ضربك لابنك؟ أولاً، سوف يجعل الله ابنك يقتص منك يوم القيامة بسبب ضربك له. ثانياً، سوف يحاسبك الله على عقوقك قبل سؤال ابنك على بره لك. فلم يذكر حديث واحد أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ضرب طفلاً قط. ففي حديث سيدنا أنس قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، لم يقل لي لما فعلت ذلك ولما لم تفعل ذلك، وهم اللوم والنقد للطفل. ولقد كرمنا بني آدم